السلام عليكم القرى ده مرخيب عزار ده بمده محكاية الزنازرية تيك كيم ده تلقي دليو براغة باني وصو ده دخل قل جبلي او ويني الله دي رحموكي ده مونتران كي زخمان سيوي دي ده ده جوال علي دي دي قاعدة جوال دي دي قاعدة مرخيب عزار بچوك باني ساجد ممنت كم زي واغة زي دي او ده غم مرسيكل كي ولا مرسيكل ده دي او يو ده غاطة قاعدي كي لقي ده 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 نو مولو د ټکان اطلاع ډېره ده دا ملګرو د اوس نه تازه وي.